Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en bonne santé, que vous êtes prête pour commencer cette révision. Ma'akoum Amira, ou sur la chaîne YouTube Learn with Amira. Aujourd'hui, je vais préparer la troisième vidéo, Inch'Allah, de la microbiologie, après que j'ai préparé les deux premières vidéos. Donc, j'espère que راح تعجبكم هاد la série de révision de la microbiologie وتستفادوا منها. J'aimerais bien بك ندوموندي منكم حاجة خوتي قبل ما نبدأ la vidéo. Bon, انا من قبل كنت très active في les réseaux sociaux, كنت مبارطاجي لي فيديو تاعي في les groupes تاع فيسبوك, في les groupes messenger. دونك كنت مبارطاجيهم وكانوا يلحقوا لبزاف ناس. مي دوكا خاوتي فيو راني شويه مشغوله ايتو وليت كي نكون وجدت لكم في لي فيديو ما نلقاش الوقت قيس ما نبارطاجيهم. تسمى جامغي بيان لو كان تبارطاجيوهم معايا وتعاونوني في هذا لو بوين سا فا فريمون مو فير بليزير. بارطاجيوهم خاوتي في لي جروب اللي راكو داخلين فيهم تاع فيسبوك تاع لي يستفادوا منهم لي ال 2 باغ اكزومبل كيما هاد لي فيديو ولا لي جروب ميسنجر. هذه راح تكون صدقه جاريه ليكم باسكو جميع واحد راح يشوف لا فيديو يستفاد حرف راح تدو الحسنات تاعو. باسكو دي فوا جو ريسوا دي ميساج سور انستغرام يقولوا لي اميره سي دوماج شفنا لا فيديو مور ليكزامان ولا ما لقيناش لاشين تاعك ما كناش نعرفوها غير وين لحقنا لا بيريود دي زيكزامان و سيتي ترو تار. دونك نتوما راح تفرجوا على شحال من واحد وان شاء الله تكون في الميزان تاع الحسنات تاعكم يا خاوتي. دونك تاني باش نفكركم حاجه اللي حاب يكونتاكتيني سور انستغرام فيسبوك جروب فيسبوك ايميل كلش نخليه لكم لتحت في لابوات. تفهمنا خاوتي؟ نبداو ديريكتومون على بسم الله. دونك لا باروا بكتيريان هي لو شابيتر اللي راح نقراوه اليوم. لا باروا ça veut dire quoi? Ça veut dire c'est tout simplement الجدار الخلوي. وهنا راح نهضروا على عند لا باروا هذه عند لي بكتيري بريسيزامون. دونك قلت لكم باللي لي شابيتر تاع الميكروبيولوجي اللي راح تقراوهم سي دي زيليمون فاكولتاتيف اون جينيرال, يعني المكونات الثانويه تاع الخليه البكتيريه كيما الفلاجيل كيما البلازميد كيما لاسبور اكسيتيرا كيما الكابسول اكسيتيرا. دونك aujourd'hui لا راح نشوفوا لا باروا كي واحد من لي زيليمون كونستيتوتيف تاع لا سيلول بكتيريان. مي لا باروا خاوتي لازم تعرفوا بلي سني با ان اليمون فاكولتاتيف ماشي عنصر ثانوي. لا باروا مكون اساسي سي ان اليمون اسونسيال. اوكي دونك جينيرالمون كيفاش تجيني لا سيلول يجي فيها الغشاء الهيولي تاعها جوست فوق الغشاء نلقى طبقه اللي وسمها لا باروا ولا نعيطوا لها بالعربيه الجدار الخلوي. لا باروا تميز لي بروكاريوت يعني غير حقيقيه النواه كيما البكتيريا, وتميز لي تاني تخاوتي لي زوكاريوت حقيقيه النواه مي ماشي الخلايا الحيوانيه الخلايا النباتيه. لا سيلول فيجيتال تميزها لا باروا تاعها نورمالمون تعرفوها هذه ديجا. Donc, la paroi, elle confère à la cellule sa forme plus la protection. Donc, خاوتي بفضل الجدار الخلوي تتحصل لا سيلول على une forme على بنية ولا شكل زائد تتحصل على الحماية من المخاطر الخارجية تسمى تحميها كجدار. أوكي؟ أول حاجة نبداو بها بسم الله سي لا كومبوزيسيون شيميك التركيب الكيميائي تاع لا باروا. عندكم 6 عفايس تحفظوهم وتحفظوهم دوكا معايا. نبدا لكم بالابسط ومن بعد راح نشرح لكم كل وحده اللي يكونوا صعب بيان سور. دونك لي زوز سامبل مثلا لي زوز خاوتي وشنو هما السكريات البسيطه كيما الجلوكوز المانوز الجلاكتوز. عندكم لي زاسيد اميني من المكونات تاع لا باروا كيما الالانين كيما الجلوتاميك كيما اللوسين اكسيتيرا. عندكم لي ليبيد تانيت من المكونات تاع لا باروا. وعندكم لي زوزامين سي كوا خاوتي اوز اسمعوا الكلمه اوز امين ça veut dire هو اتحاد سكر اندوز مع حمض اميني اوزامين. اوكي خاوتي وكاين نوعين تاع لي زوزامين هادو اللي راح تشوفوهم في لا باروا. الاول اسمه ان اسيتيل جلوكوزامين والثاني اسمه ان اسيتيل موراميك. دونك ان اسيتيل جلوكوزامين و ان اسيتيل موراميك سي دي زوزامين. هذا دونك قلنا لي زوز لي ليبيد لي زاسيد اميني لي زوزامين انا قلنا 4 قعدوا زوج. لي زاسيد تيكويك خاوتي هو عبارة عن الكول زائد فوسفات
سي تو، وهو من مكونات لا سيلول لا باروا عفوا بكتيريان. وعندنا لاسيد ميكوليك. لاسيد ميكوليك حاجه سهله، ولا لي زاسيد ميكوليك حاجه بزاف سهله. سي دي زاسيد غرا مي السلسله تاعهم تكون طويله، يعني يتكونوا انطلاقا من 60 كربون. السلسله تاعهم لا شين لي تري لونغ. دونك نعاودو: les osamines, les acides aminés, les eaux simples, les lipides, les acides teichoïques et les acides mycoliques qui sont les constituants de la paroi. Très bien. حبيت نقول لكم باللي بيان سور يكون اختلاف من باروا الى باروا، باسكو كل كائن كيفاش فيها لا باروا تاعو، يعني يزيد مكون ولا ينقص مكون، ولا تزيد نسبه تاع مكون وتنقص تاع واحد اخر، تسمى كاين اختلاف. لا باروا خاوتي عندنا نوعين، عندنا باروا غرام بوزيتيف وعندنا باروا غرام نيجاتيف. وزالي ندير كيفاش؟ راح نقول لكم بعض البكتيريا عندها الجدار الخلوي تاعها نسميه باروا اغرام بوزيتيف، بعض الاخر نسميه باروا اغرام نيجاتيف. الوغ البعض الاخر قلنا نسميه باروا اغرام نيجاتيف. وزالي ندير اميره كيفاش وشنو هو معيار التصنيف بين هاد لي دو باروا؟ خاوتي عندنا واحد الطبقه نسميها بيبتيدو غلوكون، بيبتيدو غلوكون ولا بيبتيدو غليكان. هذه هي طبقة من السكريات زائد الأحماض الأمينية زائد البيبتيدات. Vous allez me dire on n'a pas compris، تبعوا معايا غير بشوية. عندي طبقة نسميها البيبتيدو غلوكون، هذه حاجة الأولى اللي تعرفوها. هذه الطبقة تاع البيبتيدو غلوكون من مكونات لا باروا، مي ما تكونش عند كاع لي باروا. صح، راهي بدات تتوضح. اللي تكون عندهم هذا البيبتيدو غلوكون بزاف، طبقه كبيره عندها نسبه كبيره، نسميها باروا اغرام بوزيتيف. البلوس ما كاينه البيبتيدو غلوكون بنسبه كبيره. اللي يكون عندهم بيبتيدو غلوكون بصح بنسبه صغيره نسميها باروا اغرام نيجاتيف، تسمى ناقصه من البيبتيدو غلوكون. اوكي خاوتي، تسمى اول حاجه نسبه البيبتيدو غلوكون في لا باروا راح تخرج لي نوعين من لي باروا، واحده اغرام بوزيتيف واحده اغرام نيجاتيف. مي وشنو هما هاد البيبتيدو غلوكون يا اميره؟ نعطيكم الاسم تاعهم خاوتي، تبعوا معايا سي تري فاسيل. نسميهم غلوكوزامينو بيبتيد. غلوكوزامينو بيبتيد، شوفوا معايا بالكلمه. غلوكوز واش معناها؟ سكر. امينو وش معناها؟ حمض اميني. بيبتيد وش معناها البيبتيد خاوتي تعرفوه؟ بيبتيد هو تتابع احماض امينيه تربطها روابط بيبتيديه، يعني هو بروتين اولي. دونك اتحاد الجلوكوز زائد حمض اميني زائد البيبتيد يشكل لي خاوتي هذا البيبتيدو غلوكون. اوكي، هذه ديتاي. حبيت نقول لكم باللي خاوتي البيبتيدو غلوكون هذايا يلعب لي دور كبير انه باش نقارن بين لي بكتيري. وزاني ندير كيفاش؟ راح نقول لكم خاوتي وجود البيبتيدو غلوكون هذايا عند بعض البكتيريا وغيابه في لي باروا تاع البكتيريا واحد اخرين، هذا راهو معيار تصنيف هايل. يعني العلماء اعتمدوا على نسبة البيبتيدو غلوكون ووجوده في انهم يصنفوا بين لي بكتيري ويخرجوا عائلات، كل عائلة باش يتميز البيبتيدو غلوكون تاعها، ولا كل عائلة البيبتيدو غلوكون تاعها شحال فيه النسبة. شوفوا معايا هاد الشيما خاوتي اللي انا نشوفوه شيما مهم بزاف. دونك شوفوا معايا هنا سي تو سامبلومون الشيما تاع البيبتيدو غلوكون. فوالا هكا توضح لكم ليماج بشكل افضل. شوفوا خاوتي هنايا الشيما تاع البيبتيدو غلوكون، هذه سي اون باروا اغرام بوزيتيف، هذه سي اون باروا اغرام نيجاتيف. تسمى هنا كومباريزون بين دو باروا ياك خاوتي. هذه على سميتها غرام بوزيتيف باسكو كاينه فيها طبقه تاع البيبتيدو غلوكون، هاي ليك طبقه هاد الكبيره. وهذه على سميتها غرام نيجاتيف، فيها البيبتيدو غلوكون هاوليك بصح بنسبه صغيره. دونك مثلا خاوتي لا باروا هذه واش راهي متكونه؟ هنا سي لا ممبران بلازميك، الغشاء الهيولي، طبقتي الفوسفوليبيد ياك، وهنا سي البيبتيدو غلوكون. وهنايا راكو تشوفوا المساحه هذه الصغيره بين تو سامبلومون لا ممبران بلازميك والبيبتيدو غلوكون، هذه المساحه الصغيره نسميها البيري بلازم. دونك هذه سي البيري بلازم. هنايا واش نلقى تو سامبلومون لا ممبران بلازميك هاي هنايا، ومن بعد هنايا تاني المساحه بين هاد لا ممبران بلازميك وطبقه البيبتيدو غلوكون سميها بيري بلازم ياك.
هذا البيبتيدوغلوكون كاينه عفسه اضافيه تو سامبلومون في الجرام نيجاتيف، سيكو عندها هاد الطبقه الخضراء اللي هي تو سامبلومون لا ممبران اكسترن. هنا من بعد راح نهضروا عليها شويه. لا ممبران اكسترن هاديه تجي جوست فوق طبقه البيبتيدوغلوكون. فوالا دونك هنا سي غرام نيجاتيف وهنا سي غرام بوزيتيف. راني نشوف بلي كاين بعض لي بروتيين كيما هنا ليبو بروتيين، كاين بعض القنوات اللي راهم من الفوقا، كاين نقدر نلقى حتى سكريات باسكو هنا هادوما عباره عن سكريات. فوالا دونك هنا حبيت بك نوريكم ان شيما باش تعرفوا بين لا باغوا غرام بوزيتيف و نيجاتيف. الوغ نكملو خوتي. هنا عندكم بعض المعلومات، مثلا كو لا باغوا تاع غرام بوزيتيف الي بلو ريزيستونت، يعني مقاومه اكثر للظروف الخارجيه. اوكي باغ كونطخ لا باغوا ا غرام نيجاتيف الي موان ريزيستونت. والفرق بيان سور طبقات البيبتيدوغلوكون هذيك. ولا باغوا غرام نيجاتيف حبيت نقول لكم حاجه اللي مهمه بزاف خوتي فيها، كو الي تري ريش اون ليبيد، معمره بلي ليبيد. وكيفاش نقدر نثبت هادشي؟ انه كي نعالجها بالكحول، نعالجها بالالكول، نلقى نصها يروح، يعني طبقه كبيره منها تروح برسك ديسبارا. علاش؟ باسكو فيها نسبه ليبيدات كبيره. البيريبلازم وريته لكم دوك شويه، قلت لكم هو المسافه هذيك بين لا ممبران بلازميك وبين البيبتيدوغلوكون، يعني هذيك المساحه. دونك وشنو هو الدور تاعها؟ نقدر نقول لكم هذيك المساحه عندها دور في الترونسبور دي نوتريمون على سيلول، معناها تدخل المغذيات الى الخليه. عندها دور في لا ديجيستيون دي نوتريمون، معناها تحلل المواد الغذائيه. وعندها دور في لا ديغراداسيون دي سوبستانس توكسيك، معناها كي تكون حاجه توكسيك، حاجه سامه راح تدخل الخليه، هاد ليسباس بيريبلازم هو اللي يحللها. وبيان سور باسكو كاين فيه بعض البروتينات وفيه بعض المكونات في هاد ليسباس اللي اسمه بيريبلازم، وهما اللي يقوموا بهاد الخدمه. عندكم لا ممبران اكسترن اللي وريتها لكم دوكا، واللي تميز لي البكتيريا غرام نيجاتيف. نورمالمون صافا راكم بديتو توضح لكم ليماج خاوتي. بون عندها ريجيديتي دو لا سيلول، عندها دور في لا ريجيديتي دو لا سيلول، معناتها تزيد في القوه وفي القساوه تاع لا سيلول. وعندها الخصائص تاع لا ممبران العاديه، مثلا الي تري لاميلار، هي عباره عن ممبران دونك فيها 3 وريقات اسيمتريك غير متساويه الوريقات في السمك تاعها، الي موزايك فسيفسائيه، فلويد مائعه. دونك خصائص نورمال تاع لا ممبران بلازميك. نقدر نلقى في لا ممبران اكسترن اوتون كو سي اون ممبران، اوتون كو هو غشاء هيولي، نقدر نلقى فيه بعض البروتينات متبته عليه ولا يتميز بنسبه تاع البروتينات. برك هنايا يفو فريمون تكونسونطريو معايا في هاد الديتاي خاوتي، كو لي بروتين اللي نلقاهم في لا ممبران اكسترن كاين انواع. عندنا دي بروتين نسميهم دي بروتين ماجور، كاين دي بروتين مينور، وكاين دي ليبو بروتين. دونك هاد الثلاث انواع تاع لي بروتين هما البروتينات المميزه لا ممبران اكسترن. دونك قلت لكم بروتين ماجور مينور وليبو بروتين هما بروتينات مميزه لهاد لا ممبران اكسترن. عندكم خوتي نقدر نلقى فيها دي ليبو بوليساكاريد، مجموعات سكريه تاني تمتبتين على هاد لا ممبران اكسترن. اوكي خوتي، دوكا كاينه واحد ليكسبيريونس دارها واحد العالم، نسميها اكسبيريونس دو غرام. هذا خوتي هو لو شيرشور اللي تبت بلي لا سيلول عندها، كاين اللي عندهم باغوا غرام بوزيتيف وكاين اللي عندها باغوا غرام نيجاتيف. حبيت نقول لكم برك حاجه خوتي، كاين واحد الكلمه تقدروا تسمعوها، ليزوزيم. هذا الليزوزيم لو كنت تسمعوا به شفاو لي واش راح نقول لكم. الليزوزيم هو انزيم يقوم بتفكيك طبقات البيبتيدوغلوكون. دونك اذا قالوا لكم في التمرين ولا شفتوا في PDF تاعكم ولا جون سي با كلمه ليزوزيم، اعرفوا باللي الهدف من الليزوزيم هو تحليل طبقات البيبتيدوغلوكون، ولا نتخلصوا منها، ولا نبينوا مثلا بلي لا باغوا اغرام بوزيتيف مكونه من طبقه كبيره تاع البيبتيدوغلوكون. لا بروف لو كان نعالجها بالليزوزيم بريسك تختفي كاع لا باغوا تاع الغرام بوزيتيف، ياك خاوتي. وعندكم مثلا الالكول، لو كان تسمعوا اي نوع من الالكول عالجنا به لا باغوا اغرام نيجاتيف، دونك تلقاوها بلي ديسبارات. باسكو علاش؟ باسكو تقولوا لهم بلي لا باغوا اغرام نيجاتيف الي تري ريش اون ليبيد اللي يتاثروا بالالكول. فونكسيون دو لا باغوا. الو خاوتي، لا باغوا واش عندكم كون فونكسيون؟ عندكم لا بروميير دي شوز المانتيان دو لا فورم،
لو مانتيان باردون دو لا فورم، يعني تشد لي الحجم ولا الشكل تاع لا سيلول. ديفيزيون سيلولار، تقدروا تقولوا بلي لا باروا عندها دور في الانقسام الخلوي خاوتي بلا ما ندخلوا في لي ديتاي. الي بيرميابل الو بلوس او بوتي موليكول، تسمى لا باروا يقدر يجوز منها الماء ويقدروا يجوزوا منها الجزيئات الصغيره في الحجم. c'est le support de nombreux antigènes. عندكم un petit détail واحد اخر خاوتي. بون دابور واش معناها انتيجين؟ انتيجين معناها مولد الضد ولا المستضد. خاوتي يخي على بالكم باللي البكتيريا تتميز بمستضدات او مولدات الضد. هذيك مولدات الضد ولا المستضدات هي اللي تتبت عليها الاجسام المضاده. مثلا لو كان دخلت هذيك البكتيريا الى تو سامبلومون جسم الانسان ولا دونك المستضدات ولا مولدات الضد راح هي اللي تطاكيها الاجسام المضاده الى شفيتو معايا وتثبطها باسكو تتكامل معاها بنيويا. وبون مور ما هذيك الحكايه تصرى مور ما يصرى التعارف فيتو ليسونسيال. كي تسمعوا انتيجين معناها مستضد او مولد الضد. على مستوى لا باروا نلقى مولدات الضد ولا المستضدات متبته. دونك لي زونتيجين هادو خاوتي يختلفوا من لا باروا ا غرام بوزيتيف الى لا باروا ا غرام نيجاتيف. مثلا لا باروا ا غرام بوزيتيف نلقى عندها نوعين، يا اما نلقى لي زونتيجين بوليوزيديك معناها ذات طبيعه سكريه كيما لونتيجين سي، يا اما نلقى دي زونتيجين بروتييك معناها ذات طبيعه بروتينيه كيما لونتيجين ام و تي والار. سلام تيغ أميرة كيفاش نعرفوا احنا سي ولا ام ولا تي ولا ار؟ هنا خاوتي كل بكتيريا عندها مستضد تاعها سبيسيال ليها، نتوما ما راكوش مطالبين بهذا الشيء. ليسونسيال برك تعرفوا بلي هادوما نلقاوهم عند الغرام بوزيتيف. باغ كونطخ لا باروا ا غرام نيجاتيف نقدر نلقى عندها انتيجين سوماتيك نوع او ولا انتيجين فلاجولير نسميه اش. نزيد لكم اخر حاجه خاوتي لو رول دو لا باروا. لا باروا عندها دور مهم خاوتي في لا فيكساسيون دي بكتيريوفاج. وزالي مزيغ اميره وشنو هما هادو لي بكتيريوفاج؟ ما سمعناش بهم ديجا. لي بكتيريوفاج خاوتي هما عباره عن دي فيروس سبحان الله ولا دي بكتيري صغار اللي ياتاكيو غير لي بكتيري، شغل اعداء البكتيريا وهما اصلا بكتيريا. دونك اعداء البكتيريا ما يطاكيوش الانسان، هادوما يطاكيو غير البكتيريا. دونك لا باروا تفيكسيهم ما تخليهمش يدخلوا، شغل كي جو راح يطاكيو لا باروا تثبطهم ولا تثبتهم باش ما يدخلوش. اوكي خاوتي بون هذا سيتي ان ريزومي تاع لو شابيتر لا باروا بكتيريان. نتوما بيان سور عاودوا ضربوا طلع على الكور تاعكم هكايا باش ما تعرفوا كاع لي ديتاي وتكونوا حافظين لو كور تاعكم تري بيان. دونك ان شاء الله ربي يوفقكم يسهل لكم. ما تنساونيش من صالح الدعاء تاعكم ليا ولختي والوالديه، وان شاء الله لكم بالمثل خاوتي. ربي يفرحكم.